دوك les supporters تاع الياسما عبالك niveau عالي. Supporters تاع الياسما، les supporters تاع الياسما تروح عنده تقول له ما تشعلش fumigène نهار الحد parce que l'équipe راهي en danger et tout، والله ما يشعل fumigène. Les supporters تاع الياسما الوعي اللي لحقوا له، الوعي وطريقه التشجيع اللي لحقوا لها راهي niveau عالي. انا الحمد لله خدمت في الطليان، خدمت ال championnat تاع الطليان مع الليغا سيريا، الرابطة الايطالية لكرة القدم. دخلت بزاف لسان سيرو، شفت les supporters تاع الميلان، شفتهم تاع الانتر. قسما بالله انصار اتحاد الجزائر لا يقلون شأنا ولا أهمية. أنا نقولها لكم، أنصار اتحاد الجزائر لا يقلون شأنا ولا أهمية مع أنصار الأندية الأوروبية. أنا قلت لك كنت في سان سيرو plusieurs fois، نشوف les supporters تاع الميلان، نشوف la façon كيفاش ينظموا روحهم. كنت بزاف نشوف les matchs، نحبط في ال terrain نشوف les matchs من تحت قدام ال virage تاعهم. Les joueurs يشوفي قدامي، بن ناصراوي يشوفي، ابراهيموفيتش يشوفي، نشوفهم كيفاش التنظيم تاعهم. قسما بالله تحكم les supporters تاع الياسما تحطهم في ال curva sud تاع الميلون، اقسم بالله غير تشوف لا يقلون. شفت هذاك الاعلام العشرة هذاك ما فيش مكتوب فيه من تحت؟ اللي يعرف واش مكتوب فيه يقولنا. الرياس ولا بزاف بزاف شباب، ولا هذاك الاعلام الخمسة تاني من اللور. Vraiment vraiment ça fait plaisir والله.